كتير بنقول مثل واحنا مش عارفين اصله ولا فصله، والمصريين ما يتوصوش في الامثال ما اقولكوش. طب يعني تعرف مثلا اصل مثل موت يا حمار؟ كلنا عارفين ان احنا بنقول المثل ده لما نبقى متأكدين ان الشخص اللي قدامنا ده لا هيعمل حاجة ولا محتاج، فدايما نقوله موت يا حمار. طب تعالى اقول لكم اصل المثل. ان كان في مرة ملك وهو قاعد في بستانه، لقى حمار داخل ياكل في الزرع من غير احم كده ولا دستور. غضب الملك وأمر الوزير بقتل الحمار. فالوزير قال له نقتل الحمار يا ستار، الناس هتقول ايه؟ ده لا بيفهم في الاتيكيت ولا في القواعد الملكية. فجي واحد قال انا هعلم الحمار الاتيكيت والقواعد الملكية، بس ب3 شروط يا مولاي. قال له الملك ايه هما؟ قال له تديني قصر وتديني مهلة 10 سنين. قال له موافق، بس لو ما علمتش الحمار هقطع رقبتك يا حزين. رجع لمراته وقال لها، قالت له ازاي هتعلم الحمار؟ قال لها يا ستي بعد 10 سنين يكون حلها الستار، يا الملك يموت يا نموت يا يموت الحمار. ومن هنا جت جملة موت يا حمار. لو عجبك الفيديو دوس لايك وشير عشان نكمل.